السلام عليكم، تحياتي، اهلا بك. واش راكم خوتي؟ لاباس؟ بارطاجوا لنا اللايف خوتي، خلي يوصل للطحانين الزومل المرخص باش يجيو يبارطاجيو لنا حتى هما، على خاطر الذباب المرخص يعاون مليح في اللايف. اهلا اخي، ربي يحفظكم جميعا، تحياتي لكم. راني منيرفي بلا عزرين، راه طالع لي الزبل خلاص. بارطاجونا اللايف، ربي يحفظكم، تحياتي لكم. مخنز الطحانين، بارطاجيو اللايف اخواني، ربي يحفظكم. بارطاجونا اللايف مع خاوتنا الاحرار والمخنز الطحانين، بارطاجيو اللايف باش يوصل اصحابكم المرخص الزومل. بارطاجيو، ازربوا، الله يلعنكم يا مسخين يا فوحه، ازربوا. اهلا بكم الخاوتي. ذباب بارطاجينا عدين باباك الكلب يا خانز يا فايح، ازرب يا كلب ازرب. السلام عليكم خويا، تحياتي لكم، ربي يحفظكم. خليه يطلع معنا شوية اللايف ونقصروا شوية. هذه ال télécommande اللي مشي بها الجزائر تبون، هذه هي ال télécommande. ها اضغط على الواحد يجيك العدس، اضغط على اثنين تجيك اللوبيا، اضغط على رقم 3 تجيك السباكيتي، اضغط على الرقم 7 تجيك الفيضانات، تجيك الفيضانات، تجيك الفيضانات يا خراي، الخرا تاعك يخرج من دارك، يجيك الفيضانات. اضغط على رقم 5، اضغط على رقم 5، اضغط على رقم 5، تولي تفكر غير في الحرقة، تولي تفكر غير في الحرقة يا مرخص يا طحانين يا زومل. ازرب بارطاجي نعدين الراسة تاع والديك الكلاب، كببل مرخص طحانين، ازرب بارطاجي خوتي، ربي يحفظكم. بارطاجوا لنا اللايف باش يحضروا معنا خاوتنا الاحرار. نقصروا شوية. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، با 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 ذيك البلاد يا الزحي، ذيك البلاد وذيك المسؤولين طحانين. يعني والله يا الوزراء هذوك تاع الجزائر يا الزومل يا مرخص. انا نحشم نقول، والله نحشم نقول انا يا وزير في الجزائر، رايس، نحشم نقول انا يا رايس في الجزائر. هنا عدين الراسه تاع والديكم الكلاب يا كرف يا طحانين يا الزومل، الله يلعنكم برك. هلكتوا البلاد يا ولاد الحرام يا مرخص، هلكتوها. ذباب المرخص بارطاجينا عدين باباك الكلب يا خانز يا فايح، ازرب يا كلب، ازرب بارطاجي اللايف. في حياتي يا زبي، في حياتي، في حياتي العالم كامل اللي فيهم افغانستان خير من الجزائر. افغانستان 20 سنة حرب مع الامريكان خير منا، ما عندهمش ازمة تاع ما عندهمش الازمات هذو. كنت تحمل في افغانستان ما تصرى لهم والو، كنت تحمل في واغادوغو ما يصرى لهم والو. حنا في الجزائر يخرج الخرا. ادخلوا في الصفحة تاع فيسبوك تاعي، اقسم بالله الخرا خارج كي الحنش من الوحدة هذيك، من الفاسكا ولا كيفاش تعيطوا لها هذيك الخرايه، كيف يقولوها في الجزائر، يقولوها الخرايه. هك خارج، هك هك خارج، هك كي الحنش، هك كي الحنش وخارج. بارطاجي اللايف يا طحاحنا يا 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 يا, يا ذباب يا مرخص يا كلب. خلات البلاد يا زبي، خلات البلاد الجزائر، خلات يا ربك البلاد راحت خلصت، ما فيها والو، ما فيها والو، بلاد الشر يا زبي. الجنرالات هذوك طحاحنا المخنز الفوحه قاعدين في كلاب دي بالي على بالهم باباها الكلب والراعي رايحة خلاص، والناس كلاها الخرا في الولايات الاخرى. من وهران للعاصمه، الخلا، للشرق. غدوه غدوه زيد الخرا يروح لقسنطينه ويروح لجيجل ويروح. اي جاي لكم الخرا غدوه. اصحاب الشرق اصبروا، غدوه غدوه جل الخرا انه في طريقه الى المناطق الشرقيه. يا رب، normalement يا بي، normalement درك الشعب الجزائري درك في الساعة قدها؟ في الساعة هنا في طليانه 11:30، normalement 10:30 درك عندكم في البلاد ديروا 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 مسيرات عظيمه. ماشي مسيرات تخرج تقولوا دولة مدنية ماشي عسكريه، لا لا، تصدموا على ربهم وراهم راقدين الجنرالات الطحانين هذوك اللي سرقوا البلاد، الكببل هذوك. Normalement direct direct الكلاب ديبات تاع نمي هذيك direct. Oui oui، راك تسبب لا عصرين لازم. البلاد غرقت، فيها موتى، فيها الخلا، الناس عايشه مع الخرا تاعها. الجزائر البلد الوحيد اللي الجزائري يعيش مع الخرا تاعو. غير الا في الجزائر تحدث هذه. كيفاش واحد يخرج من داره ويلقى الخرا تاعو خارج معاه برا، مسوق معاه؟ الشر، الميزيرية، الفقر يقطع. الجنرالات في Club des Pins و la police الطحانين المرخص والدرك ال voyou ات الخرايين هذوك هاكم في الزبل اللي نعدين باباكم الكلب. انتم ثاني راكم عايشين في الزبل يا باطارديه، لابسي كاسكيطه هذيك وحط روحك راجل. نعدينا الراسه تاع والديك الكلاب. بلقيني كيف نهضروا معاكم يا مخنز يا فوحه. الجنرالات في Club des Pins وانت يا الزامل راك في نص الميزيريه مع الشعب الزوالي وفرحان وحاكمت لك وجاب لك ربي باللي حكمت الصيد من قاعة، وانت عايش في الخرا يا كبون. تكحل تكحل على جدك تاع الحم، طرف تاع اللحم تكحل عليه. وقتاش ديروا رب الثورة مع الشعب الجزائري الزوالي؟ الشعب الوحيد في العالم اللي مديه الشر، مديه الفقر، مديته الحملة يموت في البحر. ما كانش السكر، ما كانش العدس، ما كانش الحليب، ما كانش الزيت، ما كانش الراسه تاع والديك من الكلاب، لا زواج لا والو. الشباب يموتوا، الشباب يموتوا في البحر، يموتوا يغرقوا في الطرقات، les accidents. صار العجب في الجزائر. الجزائر يوم القيامه. هذا دوك انا كي يهضر معايا طلياني هنا يقول لي انا ما نامنش بيوم القيامه، نقول له يا زامل يا طلياني يا خامج يا فايح، اروح ندي جدك للجزائر تعيش ثم تؤمن، يومها ستؤمن بان يوجد يوم القيامه، تدخل للاسلام. هاد الكفار كون يهبطوا الجزائر يعيشوا غير شهر في الجزائر، ماش مش شهر، يعيشوا سمانه في الجزائر، سيؤمنون بانه يوجد يوم قيامه، لأن الجزائريين يعيشون يوم القيامة من نهار جاو الجنرالات هذو، ماشي من نهار جات فرنسا، من نهار جاو الجنرالات المخنز الفوحة الطحانين اللي الحرق الراسة تاع والديك من الكلاب. يا مخنز، عرت الرجالة يا دين الرب، عرت عرت. تلبسوا سراول نتوما جنرالات يا مرخص، والكبابل تاعكم ولاد المخنز، ولاد البرديل هذوك تاع ال DRS، لابسين سراول وحاسبيكم حسبي رواحكم رجاله. هنا عدين باباكم الحلوف الا كنتم رجال يا مخنز. البلاد غرقت، هنا عدينا الراسه تاع باباكم الحلوف. الناس بديتها الشر ولا بوليسي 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 بوليسي. هنايا جدك ما تشوفوش بوليسي هنايا، شيء عظيم، شيء ثمين. حنا بوليسي يعس على البطاطا تاع 5000 يا زبل. حنا la police والدرك يعسوا على الكماين تاع. انا jamais شفتها في حياتي هذه، jamais في حياتها. وتضحكوا على رب المروك، والمروك مروك خير منكم هناك، الراسه تاع والديكم الكلاب. انا jamais شفت مروكي جيعان زبي، jamais شفت مروكي ناض الصباح يحوس على الحليب، jamais شفت مروكي ناض الصباح يحوس على رب البطاطا، jamais شفت مروكي يحوس على السميد، jamais شفت مروكي غرق في الخرا تاعو، الا الجزائري. الجزائري برك اللي يغرق في الخرا تاعو، ماشي يخرا في غير في الخرا تاع الجيران، في خراه. في الجزائر يوم القيامة، إن الشعب الجزائري يعيش القيامة في يومنا هذا. Partagez والله في النعم الدين الراسة تاع والديكم الكلاب يا ذباب يا مرخص. Partagez والله يا كلاب. دين الرب قاعدين كي الهوايش كي الكباش. نهار كامل وتجيو هنا تسبوا، تجيو هنايا تسبوا وما با تبارطاجيو. نعم دين باباك تدي في 200 الف هكاك، 10 اورو النهار باش تشري بها سليبات لاختك ولامك الخانزه وما تبارطاجيليش. لازم تبارطاجي لي. سيدك انا، سيدك يا زبي، انا يا سيد الذباب، انا لازم تبوسوني من الجهاز تاعي، لازم تبوسوني، لازم تعودوا تعبدوني يا الذباب. انا هو سيدكم، انايا هو الرجله تاعكم، انايا اللي بيا تجيبوا الاولاد يا مرخص، انا هو الذكر تاعكم، انا هو الفحل تاعكم. لازم تبارطاجيو ال live درك وحالا. كيش ما نهار شتو général غرق به بالسيارة تاعو يا طحاحنا يا مخنز يا la police يا الزومل ولا الدرك هذوك المخنز، ما راح نقول. كيما نهار شتو général كببل غرق بالطوموبيل تاعو في الطريق. بو هنا عدين باباكم الكلب يا مخنز زومل، تحشموش. الشعب غرق يا زب، الشعب يموت بالجوع، الشعب يموت بالجوع. البلد الوحيد في العالم الشعب يموت. في سوريا ما يموتوش بالجوع، في الجزائر تموت بالشر. في الجزائر يجيني رئيس تاع دولة يهضر على العدس ويهضر على السباكيتي ويهضر على الطماطم تاع البايط ويهضر على الطماطم تاع الجرد ويهضر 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 ويهضر. البلد الوحيد في العالم. قنوات الزيكو، سيد بعث لي فيديو قبيلة، الدنيا هامله يا ربك، مديه طوموبيلات تاع الناس وفوق قادر فيها الموتى، والراديو على واش يهضر؟ على واش يهضر الراديو؟ يهضر على الرياضه، يهضر على البالو، يجب يشغل سويسرا. انت كي تحل الراديو في الطوموبيل تاع في الجزائر، كي تحل الراديو تسمع المخنز والفوحه والزومل والطحانين هذوك يهضروا في الراديو، تحسب روحك انت راك في ماريكان يا زبي، راك في ماريكان وانت راك في قاع جهنم. الجزائر هي الزك تاع جهنم. طحنا مرخص بارطاجي زوج نعدي باباك الكل خماج ذباب تاع الشر فايح ازرب يا لحاس. حياتك كاملة وانت كي الكلب، حياتك كاملة وانت عايش كي الكلب وتموت كي الكلب. جنرالات يضربوا في رب الصوار تاع الجزائر ويشريوا في الفيلات في اسبانيا وفي فرنسا وذاك، وانت تقعد كي الكلب تسب عندي هنايا. على خاطر انايا راجلك وانتيا كنت تصيبني نطلع فوقك ما ننزلش. ازرب partager يخلق الراسه تاع والديك الكلاب، ازرب partager. البوليس المخنز، كاش ما نهار شتو commissaire غرق يا كبابل، يا كبابل يا مخنز، كاش ما نهار شتو commissaire غرق بالطوموبيل تاعو. يا اخي انتوما اللي تغرقوا انتوما والعائلات تاعكم ووالديكم، ها يا مخنز يا فوحه. ويحشيو لكم بالماك ويحشيو لكم برشاد ويحكيو لكم بنمي ويحشيو لكم دواب، على خاطر شافوكم بغال، شافوكم اجهزة امنية مخنز فوحه، يشوفوا فيكم جرابع يا زبي، يشوفوا فيكم قرلوات. انتوما بالنسبة للنظام الجزائري مجرد قرلوات يا مخنز. البلاد كلاها الخرا وهو فرحان و normal والبلد مستقر، وحبيتوا تقلبونا كيما سوريا. يا قلبوا ربها كيما سوريا، سوريا عايشين خير منكم يا مطحن، سوريا عايشين خير منكم. انت يا حبيت تقلبنا كي ليبيا، والله ليبيا خير منك، والله تاع وجوهكم ليبيا يا زبي. شعب الاغلبية تاعو périmé يشوي مسكادي يا زبي، عنده la date تاعو ميت زبي. مش كيما تشري ياغورت ميت وتحلو تلقاه زرق. اغلبية تاع الشعب الجزائري ياغورت زرق يا زبي، ياغورت زرق، ماتت la date تاعو، يعلى بالو بربها والراهي صاده والرايحه رايحة البلاد هذه. جنرالات قعروا رب الصحراء هذيك، جبدوا منها البترول، في بلاصة البترول عمروها بالنفايات النووية، وهو والله لا على بالو. المهم يقول لك غدوه وجاي الكاميو، غدوه قالوا لي الجماعة او جاي الكاميو نتاع البطاطا راه جاي من 10 نتاع الصباح، لازمني غدا ندير ال réveil مع 5 نتاع الصباح باش نلحق على 10 باش ندي 5 كيلو ندع على 5000. هذا شعب يا الرب دير به ثورة. هذا شعب دير به ثورة، هذا شعب دير به ثورة. على هذه الأحرار يجب أن يتحدوا، أحرار لازم أن يتحدوا. وجاتكم occasion من عند أحرار بروكسل وأحرار أوروبا كاملة باش ديروا تنسيق بالتليفون وتقررون متى تخرجون ومتى تعودون، خروج بدون عودة حتى يسقط هذا النظام. يجيو الذباب المرخص يضحك عندي هنا. اش تضحك يا زبي؟ واش قاعد تضحك يا حمار؟ تعيش في الخرا، عايش كي الكلب وجاي تضحك. حنا في ثورة نمي، حنا رانا في ثورة يا حمرة يا برة يا دواب. نحن في مرحلة ثورية، ينع الدين الراسة تاع والديك مكلاب. رانا في مرحلة ثورية. كاش ما ضحك اضحكوا مع اختك في الدار. الشعب جاع، الشعب يجوع. الشعب الوحيد في العالم اللي قاعد يجوع هو الشعب الجزائري. واعطيوني بلد واحد قاعد يجوع في العالم، اعطوني بلد واحد قاعد يجوع في العالم. نهار كامل انتم المروك المروك، في المروك المروك ينوض الصباح يلقى الحليب، المروك يحوس على الخبز يلقى الحليب الخبز، يحوس على اللوبيا يلقى اللوبيا، يلقى العدس. عايشين لاباس، عايشين خير منكم مليار خطره. الذباب تاع الشعر هذا يبات بالشر. كون ما تعطيش اختو يصرف، امو تعطيه يصرف بدراهم الدعاره، ما يعيشش، ما يعيشش يا زبي، ما يعيشش. كثر خير المصروف. سهل connexion باش يجي ذباب يجي يسب بعره والحمره، يجي يسبوا عندك في ال live. شكون يعطيهم دراهم connexion؟ اختو من الدعاره ولا مو؟ على خاطر واحد موش راجل، واحد يجي واحد يطلع المال عقبه، هذاك يدي ياكل في دراهم الدعاره. خاطر تعود تاكل في دراهم الدعاره، المال تعود تطلعوا العقبة normal خلاص. يعني هي رايحة هكا وانت تقول ها هي رايحة هكا. علاش؟ انها اموال الدعاره. ايه الرب ها وش بيه الراسه تاع والديكم الكلاب يا اجهزة الامنية الرخص يا الطحانين. شكون اللي في الخرا، نتوما ولا الجنرالات؟ تفوه هنا عدين باباكم الكلب، خماج طحانين كي توما كي نساكم كي ولادكم كي والديكم بكل هنا عدينا الراسه تاع والديكم الكلاب. في سبتكم الجزائر قاعدة تعرط البلدان نعطيز ما يا ولدي. سامحوني على رب السبان هذا، سامحوني يا زلمة. الناس تموت بالجوع يا زلمة، الناس تموت بالجوع. زيد الفيضانات، الناس تهرب في البحر يقتلوها زلمة. وقتاش تنوضوا دين الرب؟ وقتاش تنوضوا دين الرب؟ معناه دين الاله، ما تقولش يكفر او دين ربي تاع من دين كتانا دين باباك راه دين ربي دين الرب. وقتاش تخرجوا؟ تخرج قيعانكم يا هنا امي ها. قتلوكم بالجوع، قتلوكم في البحار، قتلوكم في الصحراء، مانعين عليكم الصحراء، الصحراء تاعكم بلادكم ما يخليوكمش تدخلوا فيها. بوليزاريو عايشين خير منكم يا زب، يا la police يا المخنز. راني خاطر في ربكم انتم اللي هازين السلاح تدافعوا على هذا ولاد الحرام، على هذا الجنرالات ولاد فرنسا تاع بوليزاريو عايشين خير منكم يا زب. يا عندهم طوموبيلات خير منكم، عندهم ديار خير منكم، شاريين في اسبانيا، شاريين بوليزاريو يا ربك عايشين بدراهم الشعب الجزائري. وانت هاز كلاش على جال 200 اورو وتحقر في خاوتك بقرعه lacrymogène. بو هنا عدين باباك مخنز طحانين، ما تحشموش، ما كمش رجال، ما كمش رجال. خاوتي الاحرار، لازم القوة في السلمية. كي تحكموا رب la police حطوهم في النص ونحيوا لهم السراول، هبطوا لهم رب السروال، خليوه بال slip. المهم اللي ما عندهم او نصهم ما عندهمش سليبات، ما عندهمش دراهم باش يشريو سليبات، هذاك قصوا له السروال، خليوه له السروال تاعو شكل slip وطلقوهم. على خاطر هذا الشيء داخل في السلمية. من السلمية تحيلوا السروال كما داروا في بولندا وكما داروا كما داروا في اوكرانيا وكما داروا partout. الرجال حقيقيين، ما تدخليش الاسلام على خاطر ما كان لا اسلام لا نمي في البلاد، ما كمش مسلمين. والله يا ربي ما سامع بيكم وانتم ما كم سامعين بربي. إيه ما كاين واحد في الجزائر ينهي عن الفحشاء والمنكر؟ والله اللي تسعة واحد بكل بكل. اخطيني يا خويا، ما عنده ما دخلني. وعلاه دين الاسلام هو حفظ القران، حفظ القران والصلاة والصيام وقتل روحك بالشر وقتل روحك بطالع هابط وكذا. الاسلام هو انك تقف امام في وجه سلطان جائر وتقف مع كلمة الحق وتوقف مع الرجال، الرجال اللي يبولوا الذباب كيما انايا راني نبول الذباب. هذه هي كلمة الحق. partagez ال live. هنا عندي هنا عندي باباك يا الذباب يا مرخص. partagez ال live خاوتي. ما يحشيوكم لا بالدين لا بوالو، ما يحشيوكم بوالو. هذا النظام يجب ان يسقط وفي اقرب وقت لازم يسقط. لازم ثوره، غدوه تنوض ثوره، غدوه تنوض ثورة سلمية قويه، ماشي سلمية تاع 106 هذيك تاع مدنية ماشي عسكريه. نيكو بوليسي يعطي ربو direct للعين، عطية كي تشوف بوليسي دبزه في بين عينيه، نعطيه عطية الدين امه. هذه هي السلمية تاع الصح. نحيلو السروال، هذه هي السلمية تاع الصح باش يخرج جدي دين امه من هنا، يخلي الشعب الجزائري يدير الثورة تاعو السلمية. لازم يسقط هذا النظام. والله الجالية ستتحد وراهي تتحد بشوية بشويه. والله يا هذا الجنرالات المخنز في اوروبا بلا عزرين نسكنوا لكم في الفيلات تاعكم. ها وجه يا دين الرب، اشفاو عليا مليح. والله نسكنوا لكم في الفيلات تاعكم يا بطارديه، بلا ربي نسكنوا لكم في les résidences تاعكم، على خاطر مال الشعب هذاك، مال الشعب الحر، ماشي بوصباع الخراي اللي الخرا تاعو يخرجوا في الدار هو يقول يا كاتبه من عند ربي، كتبها الله سبحانه عز وجل، خريتي العزيزة توحشتني وخرجت لي. واش فيها بو لحية؟ واحد لا واحد الخريه تاعو توحشاته وخرجت له، واش فيها عيب؟ ما فيهاش عيب. ما تكبرهاش الحكاية باللحيه. خراي وتموت خراي وتعيش في الخرا وتموت في الخرا، وان شاء الله الشعب الجزائري يدفن بوصبع هذا، يدفنوه في الخرا. وراكم رايحين يا زبي؟ شو ذي الطحانين كي الشرطة كي الدرك كي بحرية قتاله دين الرب، بحرية الزومل. عيبك من بحرية من تاريخ من نهار خلقت الارض، البحرية الزومل تعرفوها؟ 106 106 البحرية من بكري حاشاك مزومل. غاضتهم، هما حابين يروحوا لاوروبا على خاطر الزومل عندهم حرية في اوروبا. alors تبقى تحرك في قلبه وتقتلوا الغيره، يقول لك الشباب هذا يروح يعيش لاوروبا وانا انا يبقى ينكح فيا هذا المكحل، يحوس على واحد بيض ينكحوا في اوروبا. هذه الحقيقة خوتي. شو ما تبداوش تدخلوا لي الاسلام والسبان غير ما نحشيوش لبعضانا. لازم نحضروا الاشياء كما هي، ويجب تسميه الاشياء كما تسمى باسمائها. لازم نسميو الاشياء كما كانت. يحشيو لكم النهار كامل يحشيو، واحد يدخلوا لكم بالدين، واحد يدخلوا لكم بالدوله، اقوى دولة بالمنطقه، والجيش. واش من جيش؟ واش من نمي؟ واش من الجزائر؟ راهي مهترئه يا زب، الجزائر راهي ارض قاحله. عرفتوا الثلث الخالي وانا بلاصه؟ الثلث الخالي هو الجزائر. طيارات يا زبي ما عنديش فوق الجزائر، هاي ريحه الخرا، ريحه الخرا. الجزائر تعمرت خرا. طائرات يجيو من الامريكان يهبطوا لجنوب افريقيا يدوروا ما يدخلوش. والله يا خاوتي ما يدخلوا وما يدخلوا الاجواء الجزائرية من الريحة الخنز، الفوحه مدايره حاله. مالا دوك زاد خرج الخرا بالفيضانات هذه، ما عادوش يزيدوا يجيو خلاص. ما عاد حتى واحد يعدي على افريقيا، خاطر الريحة تاع الخرا دركا تاع la police والثكنات المرخص هذو، دوك ريحه الخرا تاعهم راهي في افريقيا كاملة. لا لا يا طهاري، لا لا ما لا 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 لا، لا انت يا راك عقاب المعنويات نتاع الجيش. ان عدين باباكم بكم بالجيش الراقد هذاك المرخص، الجيش هذاك اللي على باله بربها وراهي رايحة ياكل في لسان الطير وفرحان. جيش ياكل يقلي العظمة يا زب، يقلي العظمه. يحكي لي جندي مسكين، يحكي لي جندي نعت لي l'armoire تاعهم هذيك ونعت لي هذيك الخنز الفوحه تاع الكوزينة هذيك. نعت لي، قال لي مراد والله اللحم ما نشوفوه، كانوا يجيبوا لنا الدجاج، قال لي الدجاج وعندهم يجيبوش الدجاج، قال لي عندهم يجيبوه، قال لي قتلونا بالعظام. وهنايا نقول علاش الريحة خانزه، الطيارات من الفوق في الاجواء الجوية الجزائريه، طيارات ما عديوش، وهي كل من خنز تاع ولاد الدجاج، خاطر الجنود 500 الف جندي ياكلوا غير في العظام، ياكلوا غير في العظام، ما ياكلوا لا دجاج ما ياكلوا والو. المصارن نتاعهم خمجوا زراقوا بالخرا، الخرا تاع العظام هذاك. شبيه جدكم ما زبي، وش بيكم ذباب؟ partagez مع الدين باباك الكلب، partagez يا كلب. سمعتوا خاوتي؟ لازم ثورة نقلبوا ربها، نقلبوا ربها، هذا هو ما يصلح مع هذا النظام. ثورة قوية ما تكسرش، ما تلحش الحوايج تاع الشعب، على خاطر تكسر تروطوار راه تاع الشعب هذاك. la police يقربوا ليك، هبط له السروال فقط، هذا ما يمكنك ان تفعله. واللي ما عجبوش الحال يطوطوا لي. الناس مجاعة، لولا الصغار يبكيو الحليب ما عندهمش. في العالم كامل jamais شت بنادم في هولندا ولا في امريكا ولا في اسكتلندا ولا في العراق ولا في اوزباكستان ناض واحد يحوس على الحليب وما لقاش، غير في الجزائر. في الجزائر تنوض ما تلقاش رب الحليب. البلد الوحيد في العالم اللي يسخف على الخبز، البلد الوحيد في العالم الخبز تدير 1000 من وراء 4 تاع العشية تولي دير 3000، غير في الجزائر. البلد الوحيد في العالم اللي عنده رئيس يهضر على العدس. الثورة العارمة هي الصح. normalement هي الشرطة المخنز وهي الأجهزة الأمنية بوهين عدين باباكم الكلب. normalement غدوة ديروا ثورة وحدكم، الشعب يقعد داير سيجار ويتفرج فيكم. شوفوا ولاد الحرام هذو، هاد الضباط، ولاد انيطه، ولاد ال bordel، البلاد وين داوها؟ شوفوا البلاد وين داوها. عاد قطرة تاع ماء، قطرة يا تصب شوية مطر، الناس الخرا ياكلها، طوموبيلات مكسرة. شكون راح يعوضهم هذوك الناس؟ شكون راح يعوضهم؟ ما كاينش سياسة. هذا النظام لا يستطيع تسيير regard يزبي، regard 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 tuyau تاع خرا يدخل من مكان ويخرج من مكان الآخر. هذا النظام لا يستطيع تسييره، لا يستطيع تسيير regard تاع زيكو تاع خرا. حبيتوه يسير لك دولة؟ إذا يجب عليكم أن تنوضوا جميعا، إن شاء الله ربي ينوض الحب في ظهوركم. مرخص شرطة طحانين زوم ما تحشموش. الشعب ضاع يا زبي، الشعب ضاع بالشر، الشعب ضاع وانت يا مكوفر وهز القريطه يا زبي، وهز القرعة تاع ال lacrymogène هذيك، وتقول له دير الصف ودير الصف. وخوك هذاك يا كلب يا حمار، هذاك راه خوك، هذاك راه باباك، هذاك راه ولدك. اذا كنت صح ماكش وليد الحرام، اذا كنت صح جابتك امك حره، لعت امك حره، طيش العصا هذيك وتخرج من خدمة الذل هذه، خدمة الرخص، خدمة كلب عند الجنرالات، وليتهم كانوا جنرالات فهم مجرد كلاب عند فرنسا. بوهنا عدين باباكم يا جنرالات الرخص. اني عايش في ميلانو، نيك الراسه تاع والديكم كلاب، ارواحوا عندي الميلانو يا مرخص رجال، وتقولوا عندنا خصاوي، ارواحوا عندي الميلانو يا زبي. مجرد الزومل، مجرد طحانين حاكمين البلاد بقوة السلاح، حاكمين البلاد بطاردية ب250 ألف كبول بوليسي و250 ألف كبول دركي، حاكمين بها البلاد. وراكم رايحين برب العقلية تاعكم هذه، وراكم رايحين البلاد خلات يا مخنز، البلاد راهي خلات، ما تحشموش. لعنة الله عليكم يكببل، عايش في الخرا دين ربك، عايش في الخرا. ولادك ولا كلينتك بوليسي تدي في 200 اورو، غدوه تموت كي الكلب، تموت كي الكلب. وانا اعلم جيدا انك ستموت كالكلب. ولادك يعيشوا كي الكلاب في الجزائر. ولاد البوليسي، ولاد الدركي، ولاد تاع la marine، ولاد DRS ما عندهم ما يولدوش على خاطر هذوك كبابل ويبقاو كبابل، ولادكم يبقاو كبابل. انتم سنحاسبكم جميعا باذن الله، سنحاسبكم جميعا يا ولاد الحرام. والقضاة المخنز الطحانين هذوك العجل، على بالكم القاضي في الجزائر القاضي الوحيد في العالم.